مساء الخير يا لافينا. الحدوتة رقم 719 هنكمل فيها. وطبعا هفكرك ان احنا دلوقتي بنسوق، والراعي الرسمي بتاعنا مصنع مصر لإنتاج الشاشات التفاعلية والسبورة الذكية. نتمنى أي حد يقدر يسوق أو يصدر أو يكون وكيل أو موزع لينا يتواصل معنا. كان بحر يوسف ولا يزال بيصب فيها، هو بيخرج من شمال أسيوط كفرع من فروع النيل ويسير محاذيا لمجراه من الناحية الغربية، بعد كده ينحرف للغرب مخترقا المرتفعات الغربية بالقرب من اللاهون، رغبة في الإفادة من مياه الفيضان الزائدة عن الحاجة، رؤى أن يتم تخزينها في منخفض الفيوم ثم تصرفها عند الحاجة لري مساحات كبيرة من شمال الفيوم وقت الجفاف. دعاه ذلك لإقامة سد كبير عند مدخل الفيوم، زودوا بفتحات قنوات لتصريف ما تدعو الحاجة لتصريفه من مائه المخزون، وبكده أمكن اكتساب مساحة قدرها 27,000 فدان من غمر الفيضان. وبيذكر لينا استرابو انه شهد الطريقة اللي بتتم بيها عملية خزن المياه. ده بيدل على ان العملية دي ظلت قائمة لحد سنة 24 قبل الميلاد على الأقل. واستطاع المشروع الزراعي دون انه يحول اقليم الفيوم لبقعة من اخصب بقاع مصر. اقام منموحات على الشاطئ الشمالي من البقعة اللي كسبها من الغمر عند مكان بيدعى بيهمو، حاجزين ضخمين أقام فوقهما تمثالين كبيرين يمثلانه جالسا. اتعلم ملوك الدولة الوسطى من أحداث الماضي البعيد دروسا حاولوا يستفادوا منها. كانت أملاك حكام الأقاليم في هذا العهد الجديد من نوعين: إما النوع الأول وده بيتضمن أملاكا يتوارثها الابن عن الأب، أما النوع الثاني إقطاعية مشروطة بموافقة الملك للمخلصين من الأعوان. أما التوريث في الأولى لا سلطان للملك عليه، والتوريث في الثانية خاضع لرضا الملك وحده. ومن هنا كان رضا العرش والتقرب له ضروريا لمباشرة الحاكم لسلطاته حتى لا يحرم من دخل ضخم يؤذي حرمانه منه كيانه المادي. نشأت لجانب الحاكم طبقة من الموظفين يتصلون بالوزير مباشرة، هو اللي بيرفع تقريره بدوره للملك. كان هذا لونا جديدا من الرقابة على شؤون الولايات، وده للحد من سلطان الحاكم. ولعل أهم ما يميز هذا العهد هو إصلاح البلاد، تنظيم وسائل الري والزراعة، اقتراب الملكية من الشعب حتى غدت تستشعر وجدانه
تحس حاجاته، ده جعلها بتعمل على رفاهيته. نشأت إدارة جديدة في هذا العهد، هي إدارة الأعمال العامة. كان من بين مهامها حفر الترع، تنظيم توزيع الماء، العمل على صيانة الحياة الاقتصادية، بالاشتراك مع إدارة أخرى وهي الإدارة المالية. كانت الإدارتان دول من أهم إدارات الحكومة المركزية. كان بيشرف عليهما رئيسان، بيحمل كل منهما لقب رئيس بيت المال. وأعقبت العهد دون محنة أخرى اضطربت فيها أمور البلاد فترة من الزمن. جاءت الدولة الحديثة في القرن ال16 قبل الميلاد، جعلت من مصر دولة إمبراطورية، حدودها من انحناء الفرات عند نيل حتى الجندل الرابع جنوبا، تضم بين ظهرانيها أجناسا وأقواما مختلفين، ولدينا ما يشير إلى استجلاب ألوان من النباتات والأشجار في هذا العهد من البلاد الأجنبية، نتيجة لحملات الملوك اللي قاموا بنشر زراعتها في مصر، حتى لنرى واحدا منهم وهو تحتمس الثالث بيسجل بعد عودته من حملته الثالثة في نقش على أحد جدران قاعة خلفية بالكرنك نص جاء فيه: العام 25 تحت حكم ملك مصر العليا والسفلى من خبرع اللي بيعيش إلى الأبد، نباتات وجدها جلالته في أرض رتنو العليا علشان تخضع البلاد جميعا تنفيذا لرغبة أبيه آمون اللي وضعهم تحت نعله إلى الأبد. قال جلالته: أقسم بقدر حب راعي لي أعزاز آمون إن كل ذلك حدث حقا، إن جلالتي فعل ذلك رغبة منه في تقديمها أمام أبيه آمون في معبد آمون العظيم، ذكرى أبدية للأبد. أما حتشبسوت فبنراها بتوجه حملة لبونت تعود من بين ما تحمله سفنها بأشجار تزرعها في ساحة معبدها الجنائزي. أما بالنسبة للهبات الملكية في العهد دون، دي اتخذت شكلا جديدا. الجنود المحاربين اللي كانوا يبلون بلاء حسنا في الحروب كانوا يكافئون بمنح من الأراضي أثر العودة من كل حملة، وده بالإضافة لعدد من السبايا والأسرى اللي بيعملون في الضيعة الصغيرة الجديدة. هكذا نشأت طبقة جديدة من الملاك الصغار اللي عادوا من وراء الحدود ومعاهم دم جديد ساعد على رفع المستوى المادي والاجتماعي في البيئة اللي نشأوا فيها.